سلام سلام. واخيرا الحلوة بدون فرن اللي بزاف تواصلوا معايا وبغاو الطريقة ديالها، كتجي روعه وهماويه وغزاله ومكونات بسيطة وكتوجد غير في دقائق، ما كتشدش لكم الوقت. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، واللي ما مابونيش عندي يدير abonner في التيك توك، ومرحبا بكم. نبداو على بركة الله. غادي ناخذ الفواكه الجافه، اي نوع من الفواكه عندكم، غادي نصهدوهم شوية في الفران ونديروهم في الروبو ديالنا. من بعد غادي نهرمشوهم غير بهاد الطريقة هادي، ما نديروهمش يعني بحال الدقيق. من بعد غادي ناخذ الشوكولا ديالي وغادي نضيف معاها الشوكولا ديال praliné اللي كتعطي واحد المذاق رائع. من بعد غادي نديرهم في هاد ال bol وغادي نديرهم في micro-ondes باش يذوبوا ليا. من بعد ما كندوبهم نحاول نطلقهم مزيان. غادي ناخذ المكسرات ديالي وغادي نخلط بهم هاد الشوكولا هادي كيف ما كتشوفوا. صافي غادي نخلط الخليط ديالي مزيان مزيان حتى شد لينا la pâte ديالنا ديال الشوكولا مع المكسرات. وغادي نبقى نجمعها بهذا الشكل هذا حتى نجمع العجين ديالي. من بعد غادي نجيب ال moule اللي غادي ندير فيه الحلوة ديالي. كنستعمل هذا الشكل هذا اللي كيجي رائع وهماوي صراحة. غادي نبدا نلبس فيه الشوكولا ديالي بهذه الطريقة ونحاول نعمرو الجوانب مزيان، حجم ديال السيليكون. صافي غادي نبقى مستمرة على هذه الطريقة حتى داك سالي la pâte ديالي مزيان. وهنا غادي نستعمل المكسرات اللي درت في الحلوة ديالي وغادي نزين بهم على هذا الشكل هذا. صافي البنات غادي نبقى مستمرة على هذه الطريقة هذه حتى نسالي الحلويات ديالي كاملين. ومن بعد غادي ندخلهم المجمد يجمدوا لينا غير واحد شوية، ومن بعد نحيدوهم ونديروهم في الكويغطات ديال الحلويات ونعاودوا نرجعوهم. وبالصحه والراحة. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، وما تنساوش les likes والتعاليق باش نزيد نحط لكم la vidéo. السلام عليكم.